بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ مع بعض يونت 5 الوحدة الخامسة بعنوان Design Thinking، التفكير التصميمي أو تفكير مصممين. بالنسبة للريدنج القراءة، هنقرأ مع بعض نصوص بتوصف إيه هي عملية الإبداع وعملية الابتكار، ونفهم مع بعض إيه هي مراحل التفكير التصميمي. بالنسبة للlearning هنفهم مع بعض المفاهيم أو الأفكار الرئيسية بالتفاصيل. بنتكلم عن ورشة التصميم السريع، ونحاول نوضح مع بعض أمثلة لحل المشكلات وهي مراحل حل أي مشكلة. بالنسبة للسبيكينج التحدث، هنتكلم مع بعض وهناخد مع بعض تعبيرات ازاي نقدر نوضح فكرتنا بشكل واضح، ونعرض الأفكار والمشاكل وعرض الخطوات لحل أي مشكلة. تمام. بالنسبة للرايتنج الكتابة، هنكتب مقالة نقدية بتوضح خطوات العملية تصميم أو تفكير تصميم بشكل عام. بالنسبة للانجويج جرامر، هناخد مع بعض إن شاء الله حاجة اسمها sequence adverbs، اللي هي الظروف اللي بتعبر عن التوالي أو التتالي، أو اللي هي إيه، بنعتبر إحنا إيه بنرتب من خلال الأحداث، اللي حصل في الأول اللي حصل إيه بعد كده اللي حصل في النهاية. تمام. زي مثلا كلمة first then next finally وهكذا، عشان نوضح إيه ترتيب إيه الكلام في سواء إيه في التحدث أو في الكتابة. وهناخد مع بعض حاجة اسمها الامبيراتيف، اللي هي الإيه الأمر، سواء كان أمر مثبت أو أمر منفي. احنا بنستخدمه في إيه عندما نعطي تعليمات بحاجات معينة، دي خاصة بالتعليمات أو اللوائح أو القوانين بشكل عام. أول درس معانا lesson 1 بعنوان think like a designer، فكر كمصمم. lesson 2 بعنوان dream it build it، احلم بيه بعد كده ابنيه. بالنسبة كمان للدرس الأول design thinking، designer need organize point of view problem solver prototype schedule أو schedule stylish test well designed attractive backpack comfort design fashionable function mainly model object offer outfit blend safety space style weight. في بقى كده تعبيرات حروف الجر besides for life important for interact with explore ideas make ideas. في بقى كده كلمة عكسها safety danger. فينا بيقول لي بعد كده read and complete، اقرأ واكمل باستخدام الكلمات ديت. اول حاجة I wore my تبقى stylish shoes to the party and everyone loved them، ان انا ارتديت ايه الحذاء الايه الانيق في الحفلة والجميع كان ايه حب الحذاء دوت وايه واشاد بيه. eating vegetables is important for مهم لي staying strong and healthy. let's make ideas، نولد افكار، نبتكر افكار جديدة. تمام كده، اسمها ايه make ideas، تعبير على بعضه. for the story about the adventure in the forest، القصة عن مغامرة في الغابة. بعد كده كمل الدرس التاني brainstorm complex crazy design sprint effective practical sprint successful suitable ideation، جاي من كلمة idea فكرة ideation afraid clearly define fancy food express line guess identify impossible individually ingredients interview involve judge open-ended prepare process steps sketch tips unusual. بعد كده تعبيرات حروف الجر on the sheet work in a team work on a project. في بقى كده تصريف الأفعال make made made understand understood understood، كلمة عكسها successful
unsuccessful. suitable unsuitable. بعد كده read and complete اقرأ وأكمل. My sandwich has tasty ingredients cheese tomatoes and lettuce. الساندوتش بتاعي فيه مكونات لذيذة جدا. بعد كده when we work in a team يعمل في فريق in a team everyone gets to help and have fun. بعد كده draw your favorite animal on the sheet. on the sheet معناها ايه؟ على الورق. and don't forget to color it وما تنساش ايه؟ تلونه. في بعد كده تعريفات definitions ideation brainstorming or coming up with ideas. هي عملت ايه؟ عصف ذهني وتوليد الافكار جديده. stylish attractive in a fashionable way شيء مثير للايه؟ شيء مثير للانتباه او جذاب بطريقه ايه؟ عصريه او على الموضه. creativity الابداع ability to make new ideas القدره على عمل افكار جديده توليد افكار جديده. point of view وجهه نظر a way of looking at something نظره تجاه شيء معين. prototype تجريبي او مبدئي او نموذج اولي a simple model of a design يعني موديل بسيط تصميم ايه؟ بدائي. schedule او schedule a list معناها خطة زمنية أو جدول. a list of planned activities هي قائمة لمهام مخطط ليها. design thinking التفكير التصميمي a way to solve a problem دي طريقة لحل المشكلات. practical عملي effective or suitable شيء فعال أو مناسب لحاجة معينة. sprint معناها متسارع دي صفة معناها حاجة بسرعة. a process of solving complex problems دي عملية لحل المشكلات المعقدة أو مركبة. تمام كده. crazy مجنون very unusual حاجة غير اعتيادية. في بعد كده synonyms المرادفات comfort rest function job suitable proper. في بعد كده الsuffix قلنا قبل كده الsuffix هي عبارة عن حروف نضعها في آخر الكلمة عشان نزود معنى للكلمة. design designer style stylish